سلام، عسلامة عند les saveurs de la Turquie avec نزيهة. اليوم حنقدم لكم بوراك تركي، وصفة سهلة وخفيف وبنين و comme d'habitude. donc نتكلوا على ربي. واش فيه؟ فيه كاس حليب دافي، نص كاس زيت، حبة ولاد الدجاج غير الابيض، مغرفة قهوة تاع السكر، مغرفة قهوة تاع الملح، خميرة تاع ال boulanger، la levure boulangère، نديرو مغرفة تاع العشاء bien rasée، c'est-à-dire ماشي معمرة. الزيت normalement oui قلتو. هذا ما كان، نطمو بالفرينة. une recette سهلة في متناول الجميع. voilà la farce نديرو كيما نحبو. اليوم حنديرو غير بالفته، فته وحدها الفرomage. تحبوا الفته تخلطوا لها المعدنوس، تحبوا تخلطوا لها السلق، طيبوا السلق خضر بشوية بصل، ملح، فلفل كحل وشوية زيت et vous mélangez السلق مع الفته. تحبوا ديروا du fromage râpé مع الفته، تحبوا ديروا par exemple انا عييت فندير كيما هما، نطيب حبيبه بصل coupée finement، نقليها bien، ملح، فلفل كحل، ومن بعد ندير لها شوية بابريكا ولا poivron concentré، ونكون غليت من قبل البطاطا في الماء بقشورها، j'écrase la pomme de terre ونخلطها مع هذاك البصل، تجيني حميمره la farce. تاني vous pouvez faire ça. كي نديرو البطاطا on met pas de fromage. تحبوا تزيدو du fromage râpé تقدروا تزيدو، تقدروا ديروه ب la viande hachée aux légumes، كيما تحبوا، la farce à votre choix. المهم حنا نبداو ب la farce، نبداو على بركة الله، بسم الله. عندنا كاس حليب دافي، نديرو له مغرفه قهوة سكر، مغرفه تاع العشاء mais alors rasée، à peu près 8 غرام تاع la levure boulangère، attendez، rasée معناتها هكذا، voilà. نديرو نص كاس تاع الزيت، يجينا genre de pocha mais franchement très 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 léger. هذا ما نسحقوش، très léger وشباب. la façon تاعو كيفاش نديروه vraiment il est très beau. donc نديرو حبه ولاد الدجاج في هاد la quantité. تحبوا دوبليو نتوما la mesure، vous pouvez doubler. voilà، نخليو الصفر من بعد. donc هذا هو البوراك ديالنا، ونطمو بثلاث كيسان ونص فرينه، c'est-à-dire كل وحده، toujours نقولها، كل واحد c'est-à-dire الفرينة كيفاش تجي. كاين يدخلوا له زوج كيسان ونص، كاين يدخلوا له ثلاثة، كاين يدخلوا له اربع كيسان. donc نبداو بسم الله. bien sûr حتى كي نرميو la farine باش نديرو الملح باش ما يتلاقناش مع الخميره. زوج ونخلي troisième هنا، زوج ونص، نديرو الملح ويلا بسم الله. voilà هنايا راهم دخلوا لي 3 كيسان. ونزيد voilà 3 كيسان ونص فيها بركة. alors ما نعجنوهاش la pâte هذه، ما نديرولها والو، نطموها برك. انا نزيد شوية فرينه في يدي باش نحي هاد la pâte. ونخليوه نخليوه يخمر dans un endroit chaud. انا toujours la pâte ديالي كي نحطها داخل ال micro-ondes. نحطها داخل ال micro-ondes ونغلق عليها تخمر rapidement، ولا داخل ال four. Voilà. كيما راكم تشوفوا ما نعجنو ما حتى حاجة، نخلي la pâte تريح. كي تخمر ان شاء الله نرجع لكم. Voilà هنا كيما راكم تشوفوا راني خليتها نص ساعة، خمرت شوية. ها alors درك واش ندير؟ ندير des boules. Alors ندير les boules كامل ونرجع لكم. Alors خرجت لي 10 boules. صدقوني قاعدة نحل، بديت نخدم mais j'ai oublié de reprendre la vidéo. المهم يخرجوا à peu près، يخرجوا normalement 10 boules، الوحدة قد الوحدة تاع مسمن. Voilà حنا نديرو شوية تاع la farine في le plan travail تاعنا، ونديرو نحلوها à peu près، شوفوا 20 centimètres de longueur، الطول تاعها 20 سنتيمتر، والعرض نقولوها à peu près 8 centimètres. Voilà 20 centimètres sur 8 centimètres. صدقوني يخرج بوراك vraiment ما شاء الله. Voilà يعني à peu près 20 سنتيمتر على 8 سنتيمتر. Voilà on essaye نديروه rectangulaire la pâte تاعنا. نديرو la farce. واش عندنا farce نديرو؟ Voilà نحكمو l'extrémité، نديرو même pas النص تاع la pâte، même pas النص، même pas النص تاع le rectangle، نديرو هكذا des traits، on essaye نديروهم قدود. Voilà يلا نزيدو وحده، ندورو le boudin تاعنا، نحكمو une pâte le premier، نحكمو ندوروه هكذا légèrement ونحطوه تحت la pâte. Voilà شوفوا هكذا ندورو légèrement ونحطو من تحت، نحكم واحد ندورو ونديرو من تحت. C'est très simple. والزين يخرجوا بزاف شبان. تقدروا ديروا par exemple هنا les Turcs تاني يديروا les saucisses اللي يحب. Voilà et ça nous fait ça. On essaye نديروهم كامل قدود. ها voilà alors هنا بيناتهم à peu près 1 centimètre. نديرو la farce. وندورو. والله صدقوني c'est un jeu d'enfant. ها درت حبيبه معاكم باش تشوفوا bien. Et surtout ce que j'apprécie في هاد البوراك يجي بزاف شباب. Voilà ونديرو jaune d'œuf. نحطيت انايا ال four يسخن 200 درجه ونحطهم يطيبوا à 180. Voilà. Alors نكملهم كامل، ندير لهم jaune d'œuf ديالهم و je badigeonne jaune d'œuf بشوية حليب ولا بشوية زيت ولا les deux، ومن بعد نحطهم يطيبوا 180 درجه حتى وين يحمروا à peu près 20 دقيقة نحيوهم من ال four. Voilà هنا كيما راكم تشوفوا راني كملتهم كاملين. دركا ندير لهم bon ça c'est facultatif، ندير لهم شوية زرارع. الانسان يعرف بلي هذه الحاجة مالحة. Voilà ونحطهم يطيبوا 180 درجه، نشوفوهم حمارو c'est bon، نخرجوهم من ال four. ال four تاعنا لازم يكون سخون مليح، انا سخنته 200 درجه. Donc j'ai préchauffé le four 200 degrés et puis on va enfourner le bourek ديالنا à 180 degrés. Voilà. كي يطيبوا ان شاء الله نرجع لكم. Voilà رانا لحقنا l'étape finale، مازال سخون البوراك ديالنا. بسم الله. مع كويس اتاي. الله الله، صباح مع صباح قهوة le petit très bon pour le petit déjeuner، très bon مع شريبه، très bon مع la soupe، الفطور، العشاء، رمضان. Vraiment بوراك ما شاء الله زين وهمه. شوفوا comme il est beau، شوفوا comme il est beau، une belle cuisson، une belle dorure، ما شاء الله، صلاة على النبي، الله يبارك. Alors comme حنا الناس كل العين تاكل ومن بعد الفم. Voilà donc c'est agréable نشوفوا حاجة هكذا شابه والبنه garantie. واش تحبوا نقول لكم، il est juste magnifique. مازالو سخون، شوفوا تشوك يوموشاك كيما يقولوا التراك، très très tendre بنين. Alors كي كان يطيب واحد الريحة، واش نقول لكم، بسم الله. والله روعه، تبارك الرحمن، ما شاء الله. Il est très très bon، très léger. شوفوا يجي ما شاء الله، très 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 bon. Donc voilà، après ça dépend واش ديروا لداخل comme farce. Donc voilà، ولا عجبتكم la vidéo s'il vous plaît ما تبخلونيش ب like، ديروا لي like، ديروا لي اعجاب في قناتي، partagez ma chaîne YouTube s'il vous plaît، comme ça يزيد يلحقكم ان شاء الله جديد d'autres وصفات مازال كاين ومازال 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 ان شاء الله. Voilà donc ولا عجبتكم la vidéo كيما راني نهضر ونعاود، ديروا لي like s'il vous plaît وخليو لي تعليق. Voilà نقول لكم ان شاء الله في الملتقى بحول الله. بقاو على خير، السلام عليكم، في امان الله، الله امانه، görüşürüz.